أولما بسم الله الرحمن الرحيم منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة يا أهل يا أيها إلا والذي رسلا مبشرين وكان الله عزيزا حكيما وكلا صفحة نمبر 79 بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما صفحة نمبر 62 بسم الله الرحمن الرحيم أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن सूरत नंबर 3 आयत नंबर 45 بسم الله الرحمن الرحيم ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفر مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك